صار اسبوع تخن علي راية العباس، صار اسبوع تشلخ علي بالرسائل. انا مقيمة بدبي، وانا عراقية مقيمة بدبي، وصار لي 15 سنة هناك، وعندي 3 بيوت، وانا احبك عن طريق محتواك وما اقدر بعد بدونك، وانا ثلاثينيه جاده، وعندي املاك وماماتي وخواتي وباباتي مقيمين بدبي، وراح اجيك للعراق. بعد خلاص الخياطة ما تعيشها، بعد ما تعيش هاي حياتك، لا خياطة ولا غيره. راح اجي للعراق على مودك واسوي لك اقامه وتعيش وياي هناك. تعال ليش تبيع المكاين؟ راية العباس عود ليش تكذبن؟ اليوم كلش متفق على المكاين وعلى الغراج تبيعهن، قلت هذا وراح اروح دبي. اليوم ما ادري شلون صار اتصال على الفيس واسمع طماطه باذنجان بتيته ب 750، حقه رقي ب1000، حقه بطيخ 500. هذا ابو الكيه جابه يمكم، تعال لي هسه كان يمنا فلك صابك جابه يمكم. هذا ابو الكيه شنو طار وجا دبي؟ وين راح دبي؟ 3 بيوت وين؟ ليش تكذبان؟ مرض ما كذب، تعال لي مصيبة ما ينقدر. كان برايه العباسين ما طينت ساني شاب فقير عايش على الله وعلى مي البوري وقاعد ومستكل ببيتي. ليش تكذبان؟ زين ما بعت المكاين.